بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. عندي هذا مثل الصيدلية، تخلين بيها ادوات مثلا مال الصيدلية، تخلين بيها منظفات مال البشرة. اريد اخليها هنا يم المغسلة واخلي بيها منظفات، غسولات مال البشرة، اشياء ديتول ومال جروح. راح اخليها هنا، ومين استفاد منها. من زمان عندي اياها، زوج اختي سوالي اياها، نجارة تركي، فكانت ببيت عيالي خالتها. هسه جبتها لان محتاجتها، راح اخليها هنا وراح اشوفكم شنو اخلي بيها. وهسه دقيت البسمار هناك وراح اعلقه، وضربت الجاكوج على صبعي، على اظفري، اوي شقد يوجع. هسه خليتها، شوفوا التراب اللي صار على الغسالة، عادي هسه انظفه. وهسه اوقفوا، هسه راح ألمعها وأنظفها. أنا نظفتها بالزاهي، هسه أنظفها بهذا الملمع. هسه تعالوا، كل هذني الأشياء راح أصفطهن هنا. ما عليكم، شغلت الغسالة، ما عليكم بالصوت. هنا أنا خليت مال أبو يونس الجل، مبيض مال أسنان، الماكينة مالته مال حلاقة. وهنا أنا خليت مثل أشياء مال أدوات مال جروح، ديتول، معقم، محلول مطهر، علاجات، مسكن آلام، هاي مال إنفلونزا، شاش. وهنا أنا خليت أشياء مال بشرة مالتي، منظفات، زيوت مال شعر. وهنا أني همين خالة هذا مال غسول مال فم وغسول مال بشرة، صابونة والفرش الأسنان والمعجون. هيك صار. لابس شريت المية بالشمس حتى ينشفن. هسه خليت الوجبة الثانية، ملابس البيض، خليت لهم قاصر وفيها صابون. يونس يريد يفتح القاصة مالته. هاي يونس، وهاي مياري الحلوة بنت حماتي، وهاي نازة. هسه تعالوا نفتح القاصة نشوف ايش قد بيها. هاي القاصة صار لها سنة يجمع بيها، يريد يشتري بلاي. أنا وعدته قلت له بالعطلة أخليك تشتري بلاي، بعد هو بكيفه شنو يعجبه يشتري، مدام شاطر ومميز بالمدرسة يستاهل. واحنا همين يعني ما يكفي يعني نكمله له، بس خلينا نشوف ايش قد بيها بالأول، يعني نفتحها ونشوف. هسه نقول بسم الله وما شاء الله. حتى عملات. خلينا نحسبهن ونرجع لكم. ايش قد تتوقعون بيها؟ ايش قد تتوقعون ذني؟ قبل لا تعرفون ايش قد بيها، هسه روحوا كتبوا ايش قد تتوقعون هذني، واللي يعرف ايش قد هذني يكتب لي بالتعليقات واثبت تعليقه. هسه روحوا كتبوا قبل لا احسبهن واقول لكم ايش قد. ها بنات، توقعتوا ايش قد هذني؟ يونس ايش قد هذني؟ 180,000 دينار. 180 ذني الا ربع. بابا يكملك ونشتري لك بلاي، لان بلاي غالي، بلاي 4 يريد 4 بلاي 4 بيد. وهسه تعالوا نسوي معكرونة مال الجيل الطيبين للعشاء. أنا عندي معكرونة راح أسلكها. هسه راح أقطع هاي الخضروات، باذنجان، طماطة، فطر، فلفل، بصل، لحم مفروم، كلهن أقطعهن وأحمسهن. هنا الخضروات كلها قطعتها. وأول شي قليت البوتيتة، بوتيتاية صغيرة يعطيها طعم كلش طيب. هنا المعكرونة تنسلق، وهسه الطماطة أبرشها، واللحم يمين أغسله. هنا أنا عندي معجون. برشت الطماطة. هنا اللحم من غسلته دا يوش المية. هسه ابو يونس رجع من الشغل جاب لي هاي الصينية شقد حلوة، غسلتها للبيتزا للبسبوسة. عندي وحدة ثانية همين نفسها كلش حلوة. وهنا همين اقلي الفلفل والفطر، قليت البتيتة والباذنجان، هاي طماطة، هسه اللحم والبصل راح احمسه واطلع اخليه ويا ذني، لان جهالي ذني الحبشكلات كلهم يحبون المعكرونة هيك يعني خالية، راح اخلي لهم وياه شوية بس لحم. والطماطة همين برشتها وشلت كل القشور حتى لا يبين عندهم بالاكل، لان يضوجون يعني بصل او طماطة او هاي السوالف، عندهم فلفل بالاكل. هسه حمست اللحم من استوى خليت عليه المعجون وهمين حمسته كلش زين، وهسه راح احمس وياه الطماطم المبشورة، نحمسه كلش زين لحد ما الطماطم تذب ميها وتستوي. بين ما الطماطم تستوي خلينا نغسل هذني المواعين، احب مواعين اغسلهم وقت بوقت حتى لا يتكومن علي. هسه ضفت المعكرونة وراح اهدر 5 دقايق، بعدين اطلع من يمها للجهال واضيف هاي الحبشكلات اللي قضيتها. هاي سويت لفة من طبق الحشوة اللحم. فتحوا حليبكم تخبل، وياها طماطة كرزية. هسه هنا أنا عزلت للجهال، هاي عليه شوية خليت ماجي، وهنا همين خليت الحبشكلات، خليت شوية مي وماجي، وراح اهدرهم كلهن سوية. ابتدي واشوف المعكرونة اللذاذة مال الجيل الطيبين يمي. مقبلات لذاذة، صحنكم مليون عافية حبايب قلبي. طعمها هالقد ما طيب، عالم ثاني. جربوها بهاي الطريقة كلش كلش راح تعجبكم. والسلاطة موضوع ثاني. مكوناتها جزر وخيار، والصوص مالتها روبة وليمون وراشي وملح، وهاي حمص بطحينة وطماطة كرزية. جربوها هيجي، اكلوها، سووها للعشاء، كلش راح تعجبكم.